السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم ام يحيى في فيديو جديد. كما كتشوفوا شاده الطريق، غادي ان شاء الله ندوزو النهار في القصيبه مع الوليدات. بقاو معايا حتى نوصل. وحنايا ملي وصلنا راجل هنايا كيشعل العافية باش نديرو الفطور، وها الفطور ديالنا المتواضع. خدينا الشفنج في الطريق والزيتون والخبز ديال الدار. هنا غندوز نصب الطاجين. عندي هنا اللحم الغلميه، فرشت ليها البصله، وغندير هنايا العطريه، الخرقوم والبزار مليحة، التوابل راه معروفين، شوية المروزيه، شوية الزعفران شعره. صافي هنا درت شوية الملحة، صراحة الطياب على الفاخر زوين بزاف، وفي الطبيعة بحال هكا كيجي زوين. هنا درت شوية الضامه ديال الزعفران، شوية الزعفران الحر، هنا درت القزبر ومعدنوس. هنا غنروي بشوية الماء في الجناب. صافي وغنغطي الطاجين باش يطيب. هنا بعد ما اللحم دخلو الطياب غنزيد عليه البصله، وغندير البرقوق. البرقوق درتو هنايا انا ما معسلش، درتو بحال هكاك. وغندير عود ديال القرفه حتى هو. صافي وغنغطي على الطاجين يكمل طيابو. نتسناو لوستي بلا وصلات باش نتغداو. صافي ها الطاجين طاب، نتغداو دابا. صافي ما كلينا الطاجين، لوستي هي جابت الشوا، ونتغداو وغنضربو دويره مع الدراري تما نوريهم الطبيعة. شوفوا تبارك الله الماء كيفاش صافي. جينا لهاد البلاصة فيها البط. البطيطات تيشوفوا. بنتي الصغيرة راه بغات تطلع عليهم. صافي وهنا راجعين للدار. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما تنساوناش من les likes وال partage مع الاهل والصحاب، ونتلاقاو في شي فيديو اخر. في امان الله.